السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأحداث الحلقة الأولى وأحداث مسلسل السبع ابن الجبل بطولة باسم ياخور، والذي ينقل ويذاع في شهر رمضان 2025، من أقوى الدراما السورية. مسلسل السبع ابن الجبل يضم مجموعة من ألمع نجوم الدراما السورية والعربية. باسم ياخور يجسد دور السبع، الشخصية المحورية في العمل. أمل عرفة تلعب دور سوريا، وهي شخصية قوية ومعقدة تحرك خيوط الأحداث من خلف الكواليس. عبد المنعم عميري يشارك بدور رئيسي يشكل محورا أساسيا في الصراع داخل المسلسل. أمل بوشوشة، فايز قزق، حلا رجب، يزن خليل، ويزن السيد، وطلال مرديني، وطارق مرعشلي، وفاء موصلي، وجلال شموط، وحسن خليل، وعبد الرحمن قويتر. الفنانة أمل عرفة أعلنت أن شخصيتها في المسلسل مختلفة تماما عن أدوارها السابقة، حيث ستظهر بشخصية معقدة ذات طابع فانتازي. وأشارت إلى أن مواجهتها مع السبع ابن الجبل وهو باسم ياخور ستكون نادرة، لكنها ستؤثر بشدة في سير أحداث مسلسل السبع ابن الجبل. من المقرر في البداية عرض المسلسل السبع ابن الجبل ضمن السباق الرمضاني من أقوى الدراما السورية على مجموعة من القنوات العربية الكبرى، كما أنه من المتوقع أن يعرض أيضا على منصة شاهد. من ضمن القنوات التي ستعرض المسلسل أيضا قنوات ام بي سي مصر، وأيضا قناة الزفرة، وبعض القنوات العربية والتي سنعلنها لاحقا. تتولى شركة جولدن لاين إنتاج العمل بالتعاون مع المخرج فادي سليم والمؤلف سيف رضا حامد. قصة السبعة ابن الجبل الفريدة تجعل من العمل محط أنظار ومتابعة من قبل الجمهور، بالإضافة إلى كونه يضم عددا من أبرز النجوم والممثلين. ومن المتوقع أن يحظى مسلسل السبع ابن الجبل بنسبة مشاهدة كبيرة وعالية، نظرا لقصته الفريدة وأداء أبطاله والإنتاج الضخم. من المعروف أن مسلسل السبع ابن الجبل إنتاجه من أكبر المسلسلات إنتاجا وفي شهر رمضان، حيث أداء وإمكانيات كبيرة. ومع اقتراب شهر رمضان يتساءل الكثيرون من عشاق الدراما عن تفاصيل قصة مسلسل السبع ابن الجبل، الذي يعد من أبرز الأعمال المنتظرة في الموسم الرمضاني. يأتي المسلسل بقصة مشوقة وأحداث درامية مثيرة ضمن أجواء تجمع بين الفانتازيا والصراع العائلي، ما يجعله من الأعمال المنتظرة بشدة من قبل الكثير من المتابعين. مسلسل السبع ابن الجبل حكاية انتقام طويلة مليئة بالتقلبات والمفاجآت، كما تتجلى الصراعات الحادة بين الإخوة والأحباء، ما يضيف أبعادا نفسية وعاطفية قوية أيضا للمسلسل. تدور أحداث المسلسل في إطار درامي داخل بيئة افتراضية غامضة، يتناول تفاصيل من حياة الغجر، ويسلط الضوء على صراعات بين العائلات بسبب المال والنفوذ. تبدأ القصة مع حدث مأساوي من الماضي يعود ليؤثر على جميع الشخصيات، الأمر الذي يدفعها إلى اتخاذ قرارات مصيرية قد تغير مجرى حياتها. مسلسل السبع ابن الجبل وهو مسلسل من شركة جولدن لاين، وقد سبق أن حققت شركة جولدن لاين السورية أيضا نجاحا جماهيريا في مسلسلات تستوحي من البيئة الشامية، أيضا مسرحا للحدث الدرامي، ثم تعتمد على قصة افتراضية لكي تتلخص من أي حالة توثيق أو مساءلة نقدية في هذا الإطار. وهذا ما حدث في جزئي مسلسل العربجي واحد والعربجي اتنين، كتابة عثمان أيضا ومؤيد النابلسي وإخراج سيف الدين السبيعي.
والذي يحكي قصة رجل تعرض لجور أو وظلم أهل حارته، فقرر أن ينتقم لنفسه، وأيضا كشر عن أنيابه وراح يرد كل صاع بصاعين، إذ اختار أن يعيش بعرق جبينه لتضعه خطواته هذا في صراع شرس مع أقوى أصحاب النفوس لينتصر عليهم في النهاية. وعلى الهيئة نفسها تقريبا سيكون إنتاج الشركة لرمضان القادم، وذلك من خلال مسلسل السبع ابن الجبل. فكرة زكي مارديني وكتابة سيف حامد وفادي سليم الذي يتولى الإخراج. تطغى على أجواء الحكاية الافتراضية ملامح البيئة الدمشقية، لكنه يبتعد تماما عن التوثيق والتاريخ الحقيقي. ويقدم مسلسل السبع ابن الجبل قصة من وحي الخيال، تروي حكايات مختلفة بين العائلات، فضلا عن نزاعات على السلطة وغيرها من المنافسات غير الشريفة، منها ما هو مالي، ومنها ما هو تجاري، ومنها ما هو نفوذي. ومن جهة أخرى يقدم مسلسل السبع ابن الجبل نموذجا عن حياة الغجر عن طريق مجموعة من الشخصيات الأساسية، كما يحكي في جوهرة قصة انتقام طويلة، أيضا تخلص إلى مقولة واضحة تفيد بأن الانتقام طبق يؤكل باردا. والمسلسل من بطولة باسم ياخور وآمل عرفة، عبد المنعم عميري، ويزن خليل، وحلا رجب. وأيضا كما انضمت لهم مؤخرا الممثلة الجزائرية أمل بشوشة، التي تؤدي شخصية امرأة غجرية تربطها علاقة بالسبع ابن الجبل، لتنعكس حياتها في طريق آخر يضعها أمام مواجهة مع شخصيات الحكاية الآخرين. وفي تصريحات أيضا يقول زكي مرديني عن المسلسل بأنه بيئة شامية سيقدم في رمضان 25، وهي ورقة شركة جولدن لاين التي تتمناها أن تكون رابحة في هذا الموسم. هو عمل بالنمط نفسه الذي قدم به العربجي واحد والعربجي اثنين، لكن بأسلوب آخر وحكايات أخرى. وإن كنت على مستوى شخصي أفضل القصص الواقعية لكي تعود هذه الرؤية بالنسبة إلى المخرج والديكور والمكان الذي سيختارونه. أما الحكاية أيضا فقابله أن تكون في أي زمان ومكان يتعلق بطابع شامي في سوريا. من جانب آخر يعد المخرج فادي سليم في حديثه أيضا بأن يكون العمل مشوقا، يقدم خلطة جذابة همها أن تستحوذ على اهتمامات وإعجاب الجمهور في رمضان 25. السبع ابن الجبل، باسم ياخور، أمل عرفة. في النهاية أشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.